عليك يا خير هادي، وسلام مجدد وثناء وآل وصحاب جميعا، وأهلا له إليك. وكيف تلقى رقيك نبي، يا سماء ما طولت سماء، لم يساوك في هناك، وقد سنا بك دونه وسنا، إنما بدل صفاتك للناس كما مثل النجوم. الحمد لله هذا اللقاء مشروع الأئمة باش يتصلوا بيناتهم، كيكون الحمد لله لقاء سنوي. الغاية من هذا اللقاء هو الأئمة كيعاودوا يجدوا الاتصال بيناتهم، في نفس الوقت يعني كيكونوا طلبة ومدارس عتيقة من جميع أنحاء المملكة كيجيو الحمد لله لهذا المكان باش يصيروا الصلة بعضياتهم. في نفس الوقت يعني كيكونوا بعض الكتب النادرة، بعض التقريرات، يعني كيكونوا هنا سبحان الله العظيم، وكيكون واحد التلاحم ما بين الائمة سبحان الله العظيم. هذه هي الغاية باش كيجتمعوا هاد الائمة وهاد الخطباء وهاد العلماء، هذه هي الغاية. هاد الموسم كيكون جميع انحاء المملكة المغربية كيجيو لهذا الموسم، يعني سوس، طنجه، تطوان، الداخل، جميع انحاء المغرب كيكونوا هنا. بطبيعة الحال يعني كيجيو مدارس عتيقه، كيجيو معاهم التلاميذ ديالهم. في نفس الوقت يعني كتكون ختمات ديال القران هنا، كيكونوا ختمات ديال القرآن ربما صباحا ومساء، القرآن يتلى آناء الليل وأطراف النهار. كذلك في نفس الوقت يعني هذه فرصة باش الناس يتعرفوا على المدارس العتيقة، في نفس الوقت يعني كيشوفوا الخدمات اللي كيديروا، إلا كان خصهم شي حاجة المسنين كيتعاونوا معاهم. يعني هذه فرصة ومبادرة طيبة باش الناس تعرف المدارس العتيقة وتعرف طلبة العلم، وفي نفس الوقت أنها كتشجعهم ماديا ومعنويا. انتاش كنجيو لهذا الموسم السنوي المدارس العتيقة والطلبة التعليم العتيق كيجيو لهذا الموسم وكيزوروا فيه وكيديروا فيه صلة رحم فيما بينهم. هذوك اللي كينشروا شي حاجة كيقولوا راه فيه الشرك وداك الشيء، راه داك الشيء ما كاينش، لأن هذا الموسم كيجيو ليه الناس وكيزوروا بعضياتهم، وفيه شحال من الإيجابيات. الطالب إلا كيجي لهنا كيكون فيه واحد الرغبة باش يحفظ القرآن بحال استنهاضا للهمم، كيجي وكيشوف الاخوان ديالو، هو مثلا ما داش بزاف ما كيقراش، كيجي لهنا وكيشوف الاقران ديالو وكيقرا، وكتكون فيه واحد الهمه العالية باش حتى هو يقرا، وكيرجع بواحد الهمه العالية. وفيه حتى وكيشوف كما قلت صله الرحيم. المهم الايجابيات ديال هذا الموسم راه كثيرة. هذوك اللي كيقولوا راه فيه الشرك، راه الشرك الا كنا كنجيو مثلا وكنستقبلوا هذا الضريح، كنقولوا مثلا كنمشيو كنصلوا فيها، ولا كان مثلا كنمشيو وكنستقبلوا الضريح، هذا الشيء هو الشرك. اما الانسان كيجي وكيدعي وكيشوف الائمة وكيشوف الفقهاء وكيدعي، هذا الشيء اللي كاين في هذا الموسم ما فيهش لا شي حاجة، لا شرك لا شي حاجة ابدا. خير هذا الموسم هذا رتلي من سكاس على سكاس ارجست منه كل الفقهاء كل العلماء النواحي المغرب كله اللي دار المدارس بقرن يزدمون غير الخيرات. الخيرات الا قيس الخير قوتن ارجست من قرن مدن، الا قيس الخير الا قيس العدد الطلبة ارتمنا قرن قراتسن الى موريزرين قماس عامين 3 سنين من قرديس غير الموسمات. الخير هذه الا قيس الخير قوتن كله العدد العلماء دي التشكان العدد كله غير الخير دي التشكان الخيرات اللي قيس رقيس زنزم كله يرقيس نزال الخيرات التقليدي كله، واللي دار الا الكتب اللي قديما ولا دار الا كران نغاد كله نزاغ الخيرات. الخيرات المهم يتعمر تبارك الله مليح، هترتمنا من الخيرات ما من كيعمر الخيرات يفركي بزاف. تستشكل كله من غير كرا كل اللي غير الخير ارتلين الخيرات.